للتوجه إلى ملعب رادس لمؤازرة فريقها في مباراته ضد النادي الرياضي الصفاقسي، وبعد سماعها خبر تأجيل اللقاء لأسباب أمنية حسب بيان وزارة الداخلية، اتجهت إلى الملعب الفرعي بالمنزه حيث يجري الترجي الرياضي التونسي حصة تدريبية، وذلك للاحتجاج على قرار التأجيل. الترجي الرياضي قبل ثورة 14 جانفي، الأحداث الكبرى اللي صارت في ملعب المنزه وساهم فيها جمهور الترجي. تعرف مليح، انا نجم ناكد لك le groupe ultra و le groupe de supporters de l'Espérance، حتى في الاغاني نتاعهم كانت ديما فيها اغاني كانت ضد السلطه، ونجبدوهم هذوما des CD نجبدوهم. الترجي تربطت في نجم يربط تاريخ ترجي بسليم شيبوب، لكن سليم شيبوب ما كانش على فترة تاريخ، وكان رئيس الترجي ونستعرفوا به كرئيس الترجي في مرحلة معينه، وعمل الحاجات الباهيه وعمل الحاجات واحد للترجي، واحنا ما نسعوش بتاريخنا. الهيئة المديرة للترجي الرياضي المجتمعة بأحد النزل بضواحي العاصمة الشمالية لتدارس قرار التأجيل، نفت على لسان رئيسها حمدي المدب سعي إدارة الترجي إلى تأجيل اللقاء، مؤكدا أن فريقه لا يملك سلطة اتخاذ قرار التأجيل. باش نجتمعوا، حدث كما هذا ما الجماهير بطبيعتها باش ترد الفعل، لانه الترجي لازم نتفقوا على حاجه، ساعة مؤسسة وطنية وتتجاوز الاحزاب والسياسه، حياتها كاملة من تاريخها السياسيين يجيوا وراها. وفي صفاقس، خرج عدد من مشجعي النادي الرياضي الصفاقسي الى الشارع للاحتجاج على قرار التاجيل، واعتبروه قد فوت على فريقهم فرصة الانتصار على الترجي المنقوص من عدد من ركائزه. الناس الكل تبدا راضيه، الكره معناتها يلزمها تكون تقعد الرياضة للرياضيين والسياسة تقعد بعيدة على الرياضه. بصراحة مش معقول، احنا ما دخلناش في الامن وهما يعرفوا خدمتهم معناتها، فهمت ولا؟ اذا كانوا هم عملوا دخله contre الحكومة و contre السياسة معناتها احنا مش مشكلتنا، احنا جاي داخلين باش نلعبوا partie، فهمت؟ اذا كانوا هما ناقصين خمسة جوارات معناتها باش يجيو هما ياجلوا partie على خاطر فما حوايج معناتها داخلين صارنا فيه معناتها، فهمت؟ النادي الافريقي بدوره رفض خوض مباريات الجولة القادمة الا بعد اجراء مقابلة الترجي الرياضي التونسي، حسب ما صرح به ناطقه الرسمي. ولمزيد من التفاصيل حول موضوع تأجيل لقاء الترجي الرياضي التونسي والنادي الرياضي الصفاقسي، ينضم إلينا مباشرة.